اذا ما رحناش ننتخبوا، c'est-à-dire on est satisfait du statu quo، on veut garder la situation réelle qui tout le monde، c'est-à-dire tout le monde est d'accord que ce n'est pas la bonne chose à faire. Donc pour moi، انا لازم شغل en tant que شباب لازم نروحوا ننتخبوا على الشباب. Réagir، oui. انا نعارض الاخت في حاجه، كي تقول لك لازم تفوطي، ماشي la sélection كي ما نفوطيش. حنا ما نفوطيوش. علاه ما نفوطيوش؟ خاطرش حنا اللي راهو طالع وباين، حنا برك رانا خانه برك، روح فوطي وتشوف الكاميرات. حنا كل 5 سنين في التشريعيات ولا البرلمان ولا، حنا على بالنا، انا متيقنين ورانا متقنعين، ماشي غير انا، واللي تهضر معاهم كاع في الشارع يقول لك باين اللي راه طالع، l'acteur toujours هو، ما يموتش، ما يطيحش من العود، باينة هذه، اللي راح يطلع هو هو. ما انا mais est-ce que في بالك لو كان تقول لو كان نروح نفوتي عندي une chance اللي نبدل، ما تقدرش تخمم بهذا؟ حنا خلاص فقدنا الامل. انت واش تقول؟ امين عام تاع حزب الله يبارك يقول لك علاه لازم الشعب الجزائري ياكل ديما الياهورت، ومن بعد تجي تقول انا ندير لك وندير لك. انت كاع الياهورت حسبتو راك دايرو باللي شغل حاجة كبيره. كيفاش حبيت انت تعطيني حاجة واحدة اخرى؟ إيه. انت تحكي لي في تلفزيون plein public، 30 35 مليون شعب جزائري، تقول له انت لازم الشعب ديما ياكل ياهورت، ومن بعد تقول لي نعطيك سكنه ونعطيك كيف باطايور تاع الفراك ما ناكلهاش، نستناك انا دير لي حاجة كبيره. باين خلاص، انت طلع يا خويا ودي، خلي moi شويه، اطلق شوية برك تسير للشعب. ديت دو كلش، اكو ديتوها، قسمتوها البلاد. دوك هنا اللي عنده معرفة واللي عنده دراهم يعيش، اللي ما عندوش على بالنا اجر الله. انا نستنى، حنا شادين غير في ربي، على بالنا بلي اللي راهو جاي ما راح يمد لنا، وانا متقنع، وكاع من ديك الباب الواد، واد قوري، les quartiers populaires، رانا كاع متقنعين باللي مجمع واحد وطالع، فقدنا الامل باللي راح يخدم العمر، باش زعما يخدم لي ليا ولا راح يمد لي، ما يمد. D'accord. Donc vraiment crise de confiance.